بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه مينوي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقة عمل مفرش مستدير. انا سميته مفرش الياسمين. سميته مفرش الياسمين علشان الغرزة المستخدمة في اغلب المفرش اسمها غرزة الياسمين، والغرزة التانية اللي هنستخدمها في المفرش اسمها غرزة العقدة. في ناس بيسموها غرزة عقدة الحب، وفي ناس بيسموها عقدة داوود. ايا كانت فهي غرزة العقدة. استخدمت ابرة رقم 3 مللي، واستخدمت خيط النول الفرنساوي. ايا كانت الالوان اللي هنستخدمها، انا بحتاج اللون الاخضر لعمل ورق الوردة، واللون الاحمر او البطيخي لعمل الوردة نفسها، واللون السكري الاساس بتاع القاعدة بتاعة المفرش بتاعي او المفرش كله عامة. واللون التاني اللي عملت اللون النبيتي، واستخدمت الاخضر بردك عشان ورقة الزهرة، واستخدمت اللون البينك او البامبي عشان اعمل الياسمينة نفسها او الزهرة نفسها بتاعتي. اول حاجة هبدأ اعملها، هعمل دايرة سحرية على صباعي. بسم الله. هلف الخيط على صباعي بالشكل ده واعمل حرف الاكس، والف صباعي الناحية دي، ادخل من تحت اللفة الاولى واسحب اللفة التانية واخرج بيها بالشكل دوت. امسك الخيط كويس واخرج صباعي من الخيط. هرفع طرف الخيط المتصل بالبكرة على ايدي كده، وهعمل سلسلة علشان اقفل على الدايرة السحرية بتاعتي. من نفس المكان اللي انا قفلت فيه السلسلة هلف الخيط على الابرة واسحب الخيط بتاعي بالشكل دوت. 1، هدخل تاني في نفس المكان. 2، 3، هلف الخيط على الابرة واخرج من الحلقات كلها وهقفل بسلسلة. بالشكل دوت انا عملت اول غرزة معايا. هعمل 3 سلسلة، 1، 2، 3. هلف الخيط على الابرة، ادخل تاني في داخل الدايرة السحرية بتاعتي، هلف الخيط على الابرة واسحب بالشكل دوت وارفع الخيط لفوق. ادي 1. تاني هلف الخيط واخرج وانزل واسحب. 2، 3. بعد كده هلف الخيط على الابرة واسحب كل الحلقات الموجودة معايا على الابرة، وهسيب الحلقة الاساسية. وبعد كده اتبقى معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج من الحلقتين. تاني هعمل 3 سلسلة، 1، 2، 3. هلف الخيط على الابرة وادخل داخل الدايرة السحرية بتاعتي، هلف الخيط واخرج. ادي 1. تاني 2 واسحب الخيط لفوق. 3 زي ما بنشتغل بالظبط غرزة البف. بعد كده هلف الخيط واسحب الحلقات كلها ويتبقى معايا الحلقتين، الف الخيط واخرج من الحلقتين. كده بقى معايا 3 وحدات، انا عايزة 6. هعمل كمان 3 سلاسل، 1، 2، 3. هلف الخيط وادخل تاني في الدايرة السحرية بتاعتي، اعمل غرزة باف جديدة، اسحب الخيط لفوق بالشكل ده. ادي 1، 2، 3. هلف الخيط على الابرة واسحب الحلقات كلها. بقى معايا حلقتين على الابرة، الحلقة الاصلية والحلقة اللي انا خرجت بيها من الحلقات. هلف الخيط واخرج من الحلقتين. كده 4، محتاجين كمان 2 ما بينهم 3 سلاسل. ادي 1، 2، 3. تاني هدخل الدايرة السحرية بتاعتي، الف الخيط على الابرة، ادخل الدايرة، الف الخيط واخرج. ادي 1، 2، 3. الف الخيط واخرج من الحلقات كلها، وبعد كده الف الخيط واخرج من الحلقتين اللي على الابرة معايا. هنعد 1، 2، 3، 4، 5. نعمل 3 سلاسل، 1، 2، 3. تاني ندخل الدايرة السحرية بتاعتنا، 1، 2، 3. نلف الخيط ونخرج منهم، والف الخيط واخرج من الحلقتين اللي على الابرة. نتأكد 1، 2، 3، 4، 5، 6. هعمل 3 سلاسل واقفل الدايرة بتاعتي، 1، 2، 3. هروح للحلقة اللي فوق الغرزة بتاعة الباف بتاعتي مباشرة زي ما احنا شايفينها، واقفل بمنزلق بالشكل ده.
طبعا الخيط القصير هشده وهقفل الدايرة بتاعتي خالص، هضيقها زي ما انتوا شايفين علشان اقفل على غرز الياسمين بتاعتي زي ما احنا شايفينها. من نفس المكان اللي انا ارتفعت منه هلف الخيط على الابرة واسحب لفوق، ادي 1. تاني هدخل في نفس المكان 2، ودي الحلقة اللي فوق غرزة الباف نفسها، هدخل تاني 3. بعد كده هلف الخيط على الابرة واسحب واخرج منهم واقفل بسلسلة. من نفس المكان هلف الخيط على الابرة وارتفع 1، هدخل تاني في نفس الحلقة اللي انا واقفة عندها اللي ارتفعت منها 2، 3. وقبل ما اسحب الحلقات الموجودة معايا على الابرة هلف الخيط وارجع تاني للحلقة اللي كانت فوق الحلقة اللي تحت في الصف الاول، ادخل تاني في الفراغ اللي تحتها اللي تحت غرزة الباف دي هنا اهو، والف الخيط واخرج، ادي 1. ادخل تاني في نفس الحلقة 2، 3. بالشكل دوت هنكون معانا شكل المثلث زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. ادي المثلث بتاعنا فيه 3 غرز، وموجودة عندي على الابرة الحلقات الخاصة بغرزتين باف. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات الموجودة معايا على الابرة، وكمان هقفل بسلسلة. احنا كده عملنا اول غرزة اشتغلنا فوقيها 3 غرزة باف، وبعد كده هعمل 3 سلاسل 1 2 3. هروح تاني واكرر فوق كل الغرز اللي موجودة معايا، هلف الخيط على الابرة واروح للحلقة اللي فوق الغرزة مباشرة زي ما احنا شايفينها اهي، الف الخيط واخرج واسحب لفوق، ادي 1. تاني في نفس المكان 2 3. الف الخيط بتاعي واسحب كل الحلقات الموجودة معايا على الابرة، وبعد كده هقفل بسلسلة. هرتفع تاني من نفس المكان اللي انا واقفة عنده، الف الخيط على الابرة واسحب لفوق، ادي 1. وهدخل زي ما احنا شايفين الحلقة اللي فوق الغرزة على طول مباشرة، هدخل فيها 2 3. طبعا زي ما عملنا هنا مش هسحب الحلقات دي، لا، هلف الخيط وادخل في الحلقة اللي كانت تحت الغرزة اللي انا عملتها في اول الشغل، واسحب 1 2 3. بقى معايا حلقات غرزتين، هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده واقفل بسلسلة. وزي ما احنا شايفين احنا كده بالشكل دوت بنعمل المثلث بتاعنا، يعني بنعمل حرف ال7 وفوق منه طبعا الشرطة دي. تاني علشان اروح للغرزة اللي بعدها هعمل 1 2 3 سلسلة، لف الخيط بتاعي واروح للحلقة اللي فوق غرزة الباف بتاعتنا دي اشتغل فيها، هلف الخيط واخرج، ادي 1 وارفع لفوق، تاني 2 3. اول واحدة هي اللي بلف الخيط وبخرج منها من الحلقات كلها بالشكل ده وبقفل بسلسلة. من نفس المكان اللي انا واقفة عنده هرتفع بالشكل ده لفوق، ادي 1. وهدخل في نفس الحلقة اللي انا مرتفعة منها اللي هي فوق غرزة الباف، 2 3. تاني هلف الخيط، مش هخرج من دول لسه، هدخل في الحلقة اللي ارتفعت منها للغرزة اللي تحت دي اهو، الحلقة دي على طول، وهدخل ادي 1 2 3. بالشكل ده معايا الحلقات بتاعت الغرزتين دول، هلف الخيط واخرج من كل الحلقات واقفل بسلسلة. زي ما احنا شايفين احنا كده بنكون شكل المثلث، ودي الجزئية الاولى من غرزة الباف. هكمل كل الحلقات الموجودة عندي او كل الغرز الموجودة عندي
انا كده خلصت 3، المفروض فاضل لي 3، هكمل ال3 وارجع لكم. رجعت لكم تاني، انا كده خلاص خلصت 6 وعملت كمان 3 سلاسل. هروح للحلقة اللي فوق اول غرزة زي ما احنا شايفين دي اهي، انا بس عايزة ابينها لكم اهي دي، وهقفل بمنزلقة بالشكل دوت. عملنا تاني سطر بالنسبة لنا. هرتفع، هلف الخيط على الابرة وارتفع ادي 1 من نفس المكان طبعا اللي هو فوق الحلقة الاولى، ادي 1 2 3. في المرحلة دي انا عايزة ابدأ ادخل اللون الاخضر عشان اعمل ورق الوردة او ورق الزهرة بتاعتي. اجيب اللون الاخضر بالشكل ده، هضيفه مع اللون بتاعي، وطبعا هسحب الخيط من الحلقات بتاعتي كلها بالشكل ده، وهقفل بسلسلة. مفروض اني اسيب اللون السكري وهبدأ اشتغل باللون الاخضر، واخلي اللون السكري بتاعي بالشكل ده تحت الشغل. هبدأ الف الخيط الاخضر على الابرة واسحب ادي 1 من نفس المكان طبعا اللي احنا واقفين فيه، ادي 1 تاني هدخل في نفس المكان الحلقة اللي فوق الغرزة 2 3. مش هقفل دلوقتي لسه، هروح للمكان اللي احنا ارتفعنا منه الغرزة الاولى، المكان اللي تحت ده، واثبت الخيط بتاعي من تحت كده تحت الشغل اللي هو السماوي الابيض ده، وهدخل في الحلقة دي اللي تحت، اسحب ادي 1 2 3. الشكل ده بقى معايا الحلقات بتاعت غرزتين معايا. انا عايزه يكون معايا كمان لسه موجود عندي هنا في حلقه متبقيه، هدخل فيها هلف الخيط وهروح تاني للحلقه اللي باقيه معايا هنا، الف الخيط ادي 1 2 3 زي ما احنا شايفين. هلف الخيط واخرج من الحلقات ال3 الموجودين عندي على الابره. لازم يكون عندي عدد 3 غرز على الابره، وبعد كده هقفل بسلسله زي ما احنا شايفين في المفرش الاول ان احنا اشتغلنا اول غرزه باللون النبيتي، وبعد كده سحبت اللون الاخضر، اشتغلت 1 2 3 كده، فاضل لي واحده، وبعد كده هقفل باللون النبيتي تاني. يعني من نفس المكان اللي انا واقفه عنده، مش هروح اي حته تانية، هلف الخيط وارتفع بالابره ادي 1، ومن نفس الحلقه هي 2 3 كده. انا عملت الحلقه الرابعه او الورقه الرابعه. مفروض ان هسيب اللون الاخضر، همسك كده انزل اللون الاخضر من تحت واسحب اللون السكري، هلف على الابره وهدخل تاني في المكان اللي هو من تحت الغرزه الاولى دي، اللي هو المكان دوت، مش المكان اللي انا واقفه فيه. يعني انا عملت الغرزه دي في المكان اللي ارتفعت منه، لا هنزل تاني الف الخيط على الابره وانزل للمكان الغرزه اللي احنا بدأنا منه، وهلف الخيط ادي 1 2 3 بالشكل دوت. انا خلاص ما عنديش حاجه ادخل فيها هنا، الف الخيط واخرج من كل الحلقات الموجوده عندي على الابره واقفل بسلسله. زي ما احنا شايفين احنا عملنا كده ورقه الزهره بتاعتي او ورقه الياسمينه بتاعتي. بدأنا باللون السكري وبعد كده ارتفعت تاني من نفس المكان اللي انا واقفه فيه، عملت الغرزه الاولى، وطبعا كان مفروض ان يكون عندي المكان اللي ارتفعت منه ارجع له تاني، عملت فيه بالاخضر، اشتغلت فيه بالاخضر، والمفروض ان يكون معايا على الابره 3 حلقات او 3
غرز موجودين معايا على الابره، يعني المفروض ان كان عندي فراغ هنا هدخل فيه، دخلت فيه وعملت الغرزه الثالثه. بعد كده سحبت ال3 غرز من على الابره بلفه واحده، رجعت تاني ارتفعت باللون الاخضر عشان اعمل الورقه الرابعه زي ما احنا شايفينها. ارتفعت وعملت غرزه الباف بتاعتي ورجعت تاني، بس سحبت باللون السكري، رجعت تاني نزلت لنفس المكان اللي انا ارتفعت منه وقفلت باللون السكري. هنكرر تاني، هعمل 1 2 3، واللون الاخضر بتاعي مش هفصله لاني لسه هكمل بيه بقيه الورقات. همشيه كده بالشكل دوت، وهلف الخيط وهروح للحلقه اللي فوق غرزه الباف اللي قدامنا زي ما احنا شايفين. ده المثلث، اول غرزه بدخل في الحلقه اللي فوقيها بالظبط كده، وزي ما احنا شايفين اللون الاخضر تحت ايدي ورا الشغل. هسحب الخيط، ادي 1 2 3 بالشكل ده. هسحب الخيط واخرج من الحلقات كلها، هلف الخيط، هاخد اللون الاخضر، اسيب اللون السكري، اخد الاخضر ارتفع بيه، ادي 1، ومن نفس الحلقة تاني هنزل لها 2 3. احنا نقفل احسن بالسكري، سوري. همسك الاتنين مع بعض واقفل بيهم السلسلة، وبعد كده هسيب اللون السكري واخد الاخضر، هرتفع بالشكل دوت، وكده طبعا امتن معانا. ادي 1، هدخل تاني في نفس الحلقة 2 3. اشتغلنا بالاخضر من نفس الحلقة اللي ارتفعنا فيها. هرجع تاني واللون السكري زي ما انتم شايفين تحت الشغل معايا، هرجع تاني لنفس الحلقة اللي انا ارتفعت منها، ادخل فيها، ادي 1 2 3. لسه باقي عندي هنا حلقة ما اشتغلتهاش، مش هسيبها طبعا، واتفقنا يكون معايا 3 غرز على الابره. هلف الخيط واروح للحلقة المتبقية، وطبعا الخيط سكري ورا زي ما انتم شايفين اهو تحت ايدي تحت الشغل. هدخل في الحلقة بتاعتي اللي فوق الغرزة واعمل ادي 1 2 لفة 3 لفة بالشكل ده. بقى معايا على الغرزة او على الابرة 3 غرز. هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 واقفلهم بسلسلة. واحنا اتفقنا ان ورقة الوردة بتاعتي مكونة من 4 غرز. احنا كده عملنا ادي 1 2 3 بالاخضر، لسه عايزين واحدة. هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، اسحب الخيط واطلع، ادي 1، ومن نفس الحلقة 2 3. مش هلف الخيط واخرج طبعا باللون الاخضر بس، لا، هسحب معايا كمان السكري وهدخل في نفس المكان اللي انا ارتفعت منه عشان اقفل الغرزة بتاعتي. هدخل ادي 1 وهسيب اللون الاخضر واخد السكري، 2 3 زي ما احنا شايفين. هلف الخيط واخرج من الاتنين دول لاني خلاص ما بقاش عندي هنا اي حلقات ادخل فيها، واقفل بسلسلة. زي ما احنا شايفين ان احنا بدأنا نكون الجزء بتاع ورقة الزهرة بتاعتي بالشكل ده. بعد كده هعمل 3 سلسلة، 1 2 3. همشي الخيط الاخضر معايا للناحية التانية، هلف الخيط واروح للحلقة اللي فوق غرزة الباف الاولى زي ما احنا شايفينها، وادخل اعمل ادي 1 2 3. هلف الخيط واخرج بالشكل ده، واخد كمان معايا الاخضر علشان ابدا اعمل الغرزه اللي فوق زي ما احنا شايفين. اخرج من كل الحلقات واعمل كمان سلسله. بعد كده هسيب اللون السكري وابدا ارتفع من نفس الحلقه دي، اخرج منها ادي 1، هدخل تاني فيها 2 تاني 3. هرجع تاني لنفس الحلقة اللي انا بدأت منها اللي كانت في الاول خالص، وادخل فيها ادي 1
2 3. لسه عندي هنا حلقة ما دخلتش فيها، ولسه عندي هنا 2 عايزاهم 3. هلف الخيط واروح للحلقة المتبقية، وطبعا الخيط السكري تحت ايدي زي ما انتم شايفين. ادي 1 2 3. كده بقى معانا ال3. هلف الخيط واخرج منهم كلهم الحلقات كلها واقفل بسلسلة. اتبقى عندي كده 3 ورقات. عايزين ورقة كمان. هلف الخيط واخرج من نفس المكان اللي ارتفعت منه. ادي 1. تاني هدخل في نفس المكان. 2 3. عايزة اقفل باللون السكري. همسك الخيط بالشكل دوت، هلفه على ايدي وهسيب طبعا الاخضر تحت. هثبته تحت الشغل وهروح لنفس المكان اللي انا ارتفعت منه دوت. هدخل واعمل ادي 1 2 3. كده خلاص ما عنديش اي حلقات ادخل فيها الناحيه دي، خلاص ما بقاش السلاسل اللي هنمشي من فوقيها. هسحب الخيط واخرج من الحلقات كلها واقفل بسلسله. زي ما احنا شايفين احنا بنمشي على السطر كله بتاعي، على كل السطر بتاعي باللون السكري واللون الاخضر عشان نكمل كل اوراق الزهره زي ما احنا شايفين. وطبعا عشان اروح للغرزه اللي في الاتجاه التاني بمشي ب3 سلسله. ادي 1 2 3. هكمل كل الغرز المتبقيه بنفس الشكل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت الراوند بتاعي او السطر بتاعي. هعمل 3 سلسله 1 2 3 وهروح في المكان الحلقه اللي فوق اول غرزه زي ما انتم شايفين دوت. هدخل واقفل بمنزلقه بالشكل ده. طبعا انا خلاص خلصت اللون الاخضر. هقصه مش هبدأ اشتغل باللون الاخضر تاني غير لما ابدأ اعمل نهاية الوردة بتاعتي اللي هو من نهاية المفرش يعني. دلوقتي من نفس المكان اللي انا واقفة عنده هلف الخيط على الابرة واسحب لفوق. ادي 1 2 3. ودي اول غرزة هنلف ونسحب الخيط منها. بعد كده هقفل عليها بسلسلة. من نفس المكان تاني هرتفع. ادي 1 وهدخل في نفس الحلقة اللي ارتفعت من عندها. 2 3. طبعا عايزة ارجع للحلقة اللي بدأت منها. هلف الخيط وانزل تاني لنفس الحلقة تحت دي. ادي 1 2 3. بالشكل ده بقى معايا على الابرة حلقات غرزتين، واحنا اتفقنا يكون معانا على الابرة دايما 3 ما عدا طبعا اخر الحلقات او اخر الوردة بتاعتي. مفروض ان هبدأ اضيف اللون البطيخي عشان ابدأ اعمل الياسمينة بتاعتي. هجيب اللون الجديد بالشكل ده وهبدأ اسحب زي ما احنا شايفين. المفروض هدخل انا معايا 2. هدخل في الحلقة اللي في النص قدامنا دي واعمل ادي 1 وهسيب طبعا اللون السكري خلاص من تحت الشغل. وزي احنا كنا في الاول بنعد 3 مرات، لكن عشان الوردة بتاعتي تكون سميكة شوية هعد 5 مرات. ادي 1 هدخل تاني في نفس المكان. 2 3. والخيوط دي طبعا في نهاية المفرش هننضفها. تاني هدخل 4 5. الشكل ده بقى معايا 3 غرز على الابرة. هلف الخيط البطيخي او الاحمر واخرج من كل الحلقات الموجودة معايا بالشكل دوت وهقفل بسلسلة. بنفس اللون الاحمر لسه قدامي هرجع تاني للحلقة دي وعندي لسه حلقة تانية من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هرتفع. ادي 1 ومن نفس المكان اللي احنا ارتفعنا منه. 2 3 4 5. كده معايا حلقة. لسه تاني هرجع لنفس المكان اللي انا بدأت منه. ادي 1 2 3
4 5. معايا حلقات غرزتين، يبقى لسه تاني، لكن بالشكل دوت انا الوردة بتاعتي اشتغلت فيها 3 يعني مثلث واحد، فهبدأ اسحب اللون السكري واسيب اللون الاحمر بالشكل دوت، وعندي الحلقة اللي فوق الغرزة الاخيرة هدخل فيها واشتغل. ادي 1 باللون السكري، واحنا بنعمل 3 لفات، 2 3. بالشكل ده بقى معايا 3 غرز على الابرة. هلف الخيط واخرج منهم بالشكل دوت واعمل حلقة. طبعا انا فوق فمش هينفع طبعا امشي بالشكل دوت واروح للاتجاه التاني. من نفس المكان اللي انا فيه فوق كده هلف الخيط واخرج. ادي 1 ونفس المكان اللي ارتفعت منه 2 3. عايزه ارجع تاني انزل تحت لنفس المكان اللي هقفل فيه، هنزل. ادي 1 2 3. زي ما احنا شايفين احنا كده قفلنا المثلث بتاعنا. هلف الخيط واخرج من الحلقات اللي على الابره واقفل بسلسله. بدأنا السطر زي ما انتم شايفين. اول مثلث عملنا باللون السكري اول غرزه بف، ارتفعنا من فوقيها على طول عملنا الجزء التاني من المثلث، وبعد كده نزلت وعملت في نفس المكان اللي ارتفعت منه الغرزه الاولى، عملت تاني غرزه او تالت غرزه عشان اقفل المثلث الاول، وقبل ما اسحب دخلت باللون البطيخي او الاحمر، وبعد كده عملت تاني ارتفعت لفوق وعملت بقيه السنبله او بقيه الياسمينه بتاعتي، ورجعت تاني عملت المثلث الاخير اللي هو باللون السكري زي ما احنا شايفين. علشان اروح الاتجاه التاني طبعا اللون الاحمر او البطيخي معايا تحت الشغل زي ما احنا شايفين. هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص بدأنا دخلنا الياسمينة بتاعتنا. هشد الخيط الاحمر من تحت معايا كده، هلف الخيط على الابرة واروح للفراغ اللي فوق اول غرزة بف قدامي زي ما احنا شايفينه اهو، والخيط الاحمر كمان تحت. هلف واسحب. ادي 1 2 3. اتفقنا ان اول غرزة بنلف ونخرج منها ونقفل بسلسلة. هرتفع تاني من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. ادي 1 وادخل في نفس الحلقة 2 3. لسه تاني عايزة انزل تاني لنفس الحلقة اللي بدأت منها، هرجع تاني تحت. ادي 1 2 3. بقى معايا على الابرة حلقات غرزتين، واحنا اتفقنا يكون معانا 3 علشان اروح للمكان اللي في النص دوت اللي بعده اشتغل فيه. المفروض اني هشتغل باللون الاحمر. هسيب الخيط السكري وهمسك اللون الاحمر، والسكري طبعا بيكون تحت الشغل زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هسحب اللون الاحمر وادخل في الفراغ ده اللي في النص اللي هو دوت، اسحب. ادي 1 2 3 4 5. وزي ما اتفقنا اللون الاحمر او اللون المختلف دوت بتاع الوردة بنعمل فيه 5 لفات عشان يكون شكله سميك اكتر والوردة تبان معاه. دلوقتي بقى معايا 3 غرز على الابرة، هلف الخيط واخرج منهم كلهم واعمل سلسلة بالشكل ده. تاني هكمل الزهرة بتاعتي او الياسمينة بتاعتي من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هلف الخيط واطلع ارتفع. دي 1 والحلقة هي ادخل فيها 2 3 4 5 كده. اول واحدة هرجع تاني لنفس المكان اللي انا بدأت منه. ادي 1 2 3 4 5. بقى معايا كده غرزتين، المفروض يكون معايا 3. هنسيب اللون الاحمر وناخد اللون السكري، وزي ما اتفقنا اللون الاحمر يكون معانا تحت الشغل. هلف اللون السكري واروح للفراغ اللي بعده على طول الحلقة دي اهي، ادخل اعمل. ادي 1 2 3.
بقى معايا 3 غرز على الابرة، هلف الخيط واخرج منهم ال3 بالشكل دوت واقفل بسلسلة. وزي ما احنا شايفين احنا قفلنا اول مثلث وتاني مثلث اللي هو بتاع الياسمينة نفسها، وبكده احنا عملنا الجزء الاولاني او ضلع من اضلاع ال3 للمثلث الاخير. لسه فاضلي كمان 2. من نفس المكان اللي انا واقفة عنده هرتفع، ادي 1، هدخل تاني 2 3، وهرجع تاني للمكان اللي تحت اخلص او اقفل الغرزة بتاعتي او المثلث بتاعي. ادي 1 2 3، وهقفل المثلث بتاعي واقفل بسلسلة بالشكل ده. زي ما احنا شايفين احنا خلاص بدأنا نقفل الراوند بتاعنا بنفس الطريقة دي. هكمل كل السطر بنفس الطريقة ان انا بعمل، احنا كده عملنا 3 مثلثات بدأناها تحت بمثلث واحد، في السطر التاني بقى مثلثين، ادي 1 2، في السطر التالت اهو 1 2 3. وفي كل راوند طبعا هيزيد معانا، هيزيد عدد المثلثات، بس احنا بالشكل دوت في السطر دوت المفروض ان احنا بنكون دخلنا الياسمينة بتاعتنا او السنبلة بتاعتنا، وبعد كده هنبدأ نشتغل باللون السكري بس او باللون اللي هي الاساسي في المفرش بتاعنا. هكمل السطر بتاعي وهرجع له. بكده اكون خلصت السطر بتاعي، وزي ما انتم شايفين انا دخلت خلاص الياسمينة بتاعتي الحمراء في كل السطر بتاعي زي ما احنا شايفين. هقص الخيط الاحمر وخلاص مش هشتغل بيه غير خلاص في اخر المفرش. وطبعا احنا في النهاية هننضف كل الخيوط الزيادة دي. هعمل 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح مباشرة للحلقة اللي فوق اول غرزة ضغط زي ما احنا شايفينها، وهقفل بمنزلقة بالشكل ده. هرتفع بنفس اللون اللي معايا بالشكل ده، ادي 1، ومن نفس المكان الحلقة 2 3، هقفل اول غرزة بالشكل دوت واقفل بسلسلة. من نفس المكان اللي احنا قفلنا فيه هرتفع منه، ادي 1 2 3، هنزل تاني لنفس المكان اللي انا بدأت منه، 1 2 3، بقى معايا دلوقتي غرزتين على الابره، المفروض يكون معايا 3. هلف الخيط اشوف الفراغ اللي بعده فين، اهو ده هروح له، 1 2 3، بقى معايا حلقات 3 غرز على الابره هلفهم من نفس المكان اللي انا واقفه فيه. هرتفع 1 وفي نفس الحلقه تاني 2 3، دي اول واحده. هلف الخيط وارجع تاني للمكان اللي انا بدأت منه تحت، 1 2 3، بقى معايا حلقات غرزتين، المفروض يكون معايا 3. هشوف الفراغ اللي بعده، المفروض هو دوت. هلف الخيط وادخل فيه، ادي 1 2 3، بقى معايا 3 على الابره. هلف الخيط واخرج منهم واقفل بسلسله بالشكل ده. اتبقى معايا ان انا ارتفع واخرج من الفراغ دوت وانزل لتحت تاني من نفس المكان اللي انا واقفه فيه. هرتفع 1 وفي نفس الحلقه 2 3، هنزل للمكان اللي تحت تاني اللي انا كنت مرتفعه منه، ادي 1 2 3، كده معايا غرزتين. هروح لاخر فراغ عشان يبقى معايا 3 اللي هو دوت، ادي 1 2 3، بقى معايا 3 على الابره. هلف الخيط واخرج منهم ال3 واقفل بسلسله من نفس المكان اللي انا واقفه فيه. هرتفع 1 2 3، وانزل تاني لنفس المكان اللي انا بدأت منه، 1 2 3. خلاص مفيش غرز تانية تقابلني، فبالتالي هقفل الاتنين اللي معايا بسلسلة كمان بالشكل ده. زي ما احنا شايفين بدأنا بمثلث، السطر التاني كان 2، ادي 1 2، السطر التالت ادي 1 2 3،
السطر الرابع ادي 1 2 3 4. وفي كل سطر بيكون بنفس الطريقة دي انا بفضل ارتفع لغاية ما اوصل للسطر اللي بيكون فيه عندي زي ما احنا شايفين 8 مثلثات. اول ما هوصل للسطر اللي بيكون فيه عندي 8 مثلثات هنا هنعد ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. هوصل للسطر اللي بيكون فيه معايا في السطر 8 مثلثات بالشكل دوت، وما بينهم طبعا 3 سلاسل، وبروح طبعا للغرزة اللي بعدها ابدأها زي ما احنا عارفين بالشكل ده. ادي 1 سوري، هنروح للفراغ على طول. ادي 1 2 3 ونقفل اول واحدة بالشكل ده وسلسلة، وبكمل بالطريقة اللي احنا شرحناها لغاية ما اوصل للسطر رقم 8 او للسطر اللي فيه 8 مثلثات معايا. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده خلاص خلصت السطر اللي المفروض بيكون معايا فيه 7 مثلثات، وهبدأ في السطر اللي بيكون معايا فيه 8 مثلثات. هقفل ومنزلقة في اول حلقة تقابلني فوق اول غرزة بالشكل ده، ومن نفس المكان هرتفع 1 2 3 وهقفل اول غرزة تقابلني بالشكل ده وهقفل عليها بسلسلة. بعدين هرتفع 1 من نفس المكان 2 3 هرجع انزل تحت تاني 1 2 3 واروح للفراغ اللي بعده 1 2 3 بحيث يكون معايا على الابرة 3 غرز هسحبهم مع بعض. بعد كده هقفل عليهم بسلسلة، ومن نفس المكان اللي انا واقفه فيه هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للطرف التاني. هكمل وارجع له، وبكده اكون وصلت للطرف خلاص الاخير اهو. هرتفع من نفس المكان اللي انا فيه 1 2 3 هنزل تاني لنفس المكان اللي ارتفعت منه 1 2 3 وهاخد كمان اخر فراغ قدامي 1 2 3 بحيث يكون معايا على الابرة 3 غرز زي ما احنا اتفقنا قبل كده. هسحبهم بلفة واحدة واقفل عليهم بسلسلة، وزي ما كنا بنعمل دايما ان احنا بنختم بغرزتين مع بعض. من نفس المكان هرتفع 1 2 3 وهدخل تاني في المكان ده 1 2 3 بالشكل ده. هقفل الغرزتين بتوعي وهقفل عليهم بسلسلة. عايزة اروح للطرف التاني، مفروض ان انا هبدأ اشتغل بغرزة العقدة اللي انتوا شايفينها دي. هنشوف هنعملها ازاي. هلف الخيط على الابرة بالشكل دوت وهرتفع بالشكل ده. همسك الطرف دوت من الخيط والف الخيط على الابرة وادخل تاني في نفس الحلقة اللي كانت على الابرة. بقى معايا حلقة هنا، هلف الابرة ادخل بيها من تحت الخيط دوت والف الخيط واخرج. بقى معايا حلقتين على الابرة زي ما انتوا شايفين. هلف الخيط واخرج منه تاني. هكرر هلف الخيط واخرج بالشكل ده وارتفع. همسك طرف الخيط الشمال هلف الخيط واخرج من الحلقة دي تاني. هنزل من تحت الخيط اللي انا ماسكاه وهلف الخيط واخرج بالابرة بالشكل دوت وهقفل اخرج منهم من حلقتين اللي على الابرة بالشكل ده. عملنا غرزة العقدة زي ما انتوا شايفين. بعد كده هروح للطرف التاني، هلف الخيط على الابرة وهدخل في اول فراغ يقابلني فوق الغرزة الاولى واشتغل زي ما كنا بنشتغل 1 2 3 وهقفل طبعا الغرزة الاولى زي ما كنا بنعمل. وقبل ما نكمل نعد مع بعض. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. زي ما اتفقنا احنا بنبدأ نشتغل غرزة العقدة لما نوصل للسطر اللي بنشتغل فيه 8 مثلثات. وهقفل بسلسلة وهكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للجزء دوت وهرجع لكم. ورجعت لكم تاني وانا كده خلاص بعد ما لميت
الغرزتين الاخرانيين مع بعض، هقفل عليهم بسلسلة وابدأ اعمل غرزة العقدة علشان اروح للطرف التاني. هرتفع بالخيط بالشكل ده وامسك طرف الخيط على الشمال والف الخيط واخرج، انزل من تحت الخيط اللي انا ماسكاه والف الخيط واخرج من تحته، وبعد كده الف الخيط واخرج من الحلقتين الموجودين على الابرة. تاني هكرر، الف الخيط واخرج بيه من الحلقة اللي على الابرة واشد الخيط لفوق، امسك طرف الخيط اللي على الشمال هلف الخيط واخرج من الحلقة اللي على الابرة، بعد كده هدخل من تحت الخيط اللي انا ماسكاه هلف الخيط واخرج من تحته، بقى معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بالشكل دوت. هكمل طبعا بنفس الطريقة اللي احنا كملناها لغاية ما اوصل لاخر السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبكده اكون خلصت خلاص السطر بتاعي او الراوند بتاعي، وعملت كمان غرزة العقدة بالشكل دوت. اروح للمكان اللي هي الفراغ اللي فوق اول غرزة زي ما احنا شايفين اللي بنشتغل فيه، هقفل بمنزلقة بالشكل ده، وبعد كده من نفس المكان اللي انا فيه هرتفع 1 2 3. وفي المرحلة دي المفروض ان احنا كنا بنقفل نعد مع بعض، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. المفروض ان السطر الاخير دوت كان اخر سطر لينا في الزيادة. بعد كده هنبدأ ننقص في عدد الغرز، ونبدأ ننقص من الطرف اليمين وننقص كمان من الطرف الشمال، بحيث ان بعد ما كان معانا 8 غرز هيكون معانا 7 مثلثات. هنشوف ازاي. احنا كنا دايما لما بنرتفع لاول غرزة كنا بنقفلها، بنسحب الخيط ونقفل بالشكل دوت. لا، انا مش هقفلها المرة دي، انا كمان هلف الخيط وهدخل كمان، يعني بعد ما دخلت في الفراغ الاولاني فوق اول غرزة اشتغلت ال3 لفات بتوعي، كمان هلف الخيط على الابرة وهدخل في الفراغ اللي بعده على طول زي ما احنا شايفين دوت، وهشتغل كمان 3 لفات، ادي 1 2 3 بالشكل ده. بقى معايا على الابرة غرزتين هنبدأ بيهم السطر بتاعنا. هلف الخيط واخرج من الغرزتين بالشكل دوت، وهقفل كمان بسلسلة، ومن المكان دوت هو اللي هبدأ اشتغل فيه. زي ما انتوا شايفين بدأ ياخد معايا شكل ال8 بعد ما كان شغلنا بياخد شكل السبعات زي ما احنا شايفين، كل شغلنا كان واخد شكل ال7، هيبدأ شغلنا ياخد شكل ال8 بالشكل دوت. المثلث هياخد شكل ال8، وكمان هيبدأ زي ما انتوا شايفين يقل معايا عدد الغرز وتديني شكل ال8 في كل الورقة اللي احنا بنعملها. من نفس المكان اللي انا ارتفعت منه او وقفت عنده هرتفع 1 2 3، هنزل تاني للمكان اللي انا كنت فيه 1 2 3، وهروح للتالتة 1 2 3. زي ما اتفقنا هنكمل شغلنا عادي خالص، ان لازم يكون معايا على الابرة 3 غرز. بعد كده بسحبهم بلفة واحدة واقفل عليهم بسلسلة. هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للطرف الاخير من الورقة دي وهرجع له. انا كده خلاص وصلت للطرف التاني وقفلت 3 غرز، هقفلهم مع بعض واعمل سلسلة. هرتفع تاني من نفس المكان 1 2 3، وهنزل تحت في الفراغ ده 1 2 3، وهاخد كمان الفراغ اللي بعده 1 2 3. بقى معايا على الابرة 3 غرز هلفهم بلفة واحدة، هسحبهم بلفة واحدة بالشكل ده وهقفل عليهم بسلسلة، وهكمل تاني من نفس المكان. هرتفع 1 2 3، هنزل تحت 1 2 3. اخر غرزة عندي هدخل فيها 1 2 3 عفوا كده. بقى معايا 3 غرز هلفهم، هسحبهم كلهم بلفة واحدة بالشكل دوت وهقفل عليهم بسلسلة. مفروض ان احنا كنا في الاسطر اللي قبل كده بنعمل كمان من نفس المكان ده، برتفع واعمل غرزتين بقفل بيهم، يعني برتفع من هنا واحدة وبرجع اشتغل تاني في الفراغ دوت مرة كمان، بشتغل في الفراغ ده مرة وبشتغل في الفراغ ده مرة. لكن انا دلوقتي علشان بدأت انقص في عدد الغرز بتاعتي فمش هشتغل الجزئية الاخيرة، وهكتفي بس ان انا اوصل ان انا بسحب ال3 غرز دول في لفة واحدة وبقفل لغاية عندهم.
زي ما انتوا شايفين احنا كنا بدأنا السطر بتاعنا التاني، ختمنا طبعا السطر اللي فات ب8 غرز او 8 مثلثات. هنعد دلوقتي معايا كام؟ ادي 1 2 3 4 5 6 7 مثلثات المفروض ان احنا بنشتغلهم في السطر دوت. بعد كده بعمل غرزة العقدة بتاعتي، وزي ما انتوا شايفين دي اول غرزة عملناها. هنبدأ نعمل الغرزة السطر دوت، هنشد بالشكل دوت شغلنا ونعمل غرزة العقدة. تاني نرتفع، في الخطوة دي انا كنت بروح مباشرة للطرف التاني من المفرش، لكن انا دلوقتي هروح للمكان اللي انا المنتصف بالظبط بتاع غرزة العقدة بتاعي، هدخل فيه وهعمل غرزة حشو بالشكل دوت. عملنا غرزة عقدة، هكمل تاني واعمل غرزة عقدة كمان. ادي 1 الجزء التاني 2 بالشكل دوت. ومن هنا هروح اشتغل، هلف الخيط على الابرة وهروح اشتغل في الطرف التاني بتاعي من الفراغ اللي فوق الغرزة بتاعتي مباشرة بالشكل ده. ادي 1 2 3. وزي ما احنا اختصرنا في الورقة دي هنختصر كمان في الورقة دي. احنا بعد ما كنا بنسحب دول بلفة واحدة ونبدأ نشتغل من فوقيها، لا مش هسحبها، هشتغل كمان عليها الغرزة اللي بعدها. ادي 1 2 3 بالشكل دوت. بقى معايا غرزتين على الابرة بالاضافة للحلقة بتاعتي، هسحبهم كلهم بلفة واحدة وهقفل عليهم بسلسلة. بنفس الطريقة دي هكمل طبعا لغاية الطرف الاخير هنا، ولما اوصل لهنا هشتغل لغاية ما اوصل اخد معايا 3 غرز في لفة واحدة، ومش هكمل الاتنين اللي كنا بنشتغلهم تحت عشان انا مش عايزة ازود الغرز بتاعتي. هستكفى لغاية ما اوصل بس لان انا باخدهم كلهم ال3 غرز اللي معايا على الابرة في لفة واحدة، وبعد كده بشتغل غرزة العقدة واقفلها في النص هنا في مكان العقدة بغرزة حشو، وارجع اشتغل غرزة عقدة تانية وابدأ اشتغل في بداية الورقة اللي بعدها. هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اخلص اخر السطر، وكمان هرتفع لغاية ما اوصل للسطر اللي بيكون عندي فيه 4 مثلثات او 4 تمانيات. ادي 1 2 3 4. طبعا بفضل ارتفع، وزي ما انتوا شايفين ان الفراغات اللي احنا بنعملها في غرزة العقدة بتبدأ تزيد. يعني بعد ما بيكون معايا عقدة واحدة في السطر اللي بعده بيكون معايا 2 زي ما احنا عملنا كده في السطر دوت. خلاص بقى معانا 2 بعد ما كان معانا واحدة، دلوقتي معانا 2. وفي السطر اللي بعده كل ما هتقل عدد الغرز اللي موجودة عندي في اليمين وفي الشمال هتزيد معايا الغرز بتاعت غرزة العقدة. هوصل للسطر اللي فيه معانا 4 غرز بالشكل دوت، 1 2 3 4، وهرجع لكم. ورجعت لكم تاني خلاص، وصلت للسطر اللي المفروض يكون معايا فيه 4 مثلثات. خلاص هقفل، انا كده عملت غرزة العقدة بتاعتي. هقفل بمنزلقة في اول فراغ يقابلني بالشكل دوت عشان انهي السطر اللي فات بالشكل دوت. زي ما احنا شايفين دلوقتي معايا ادي 1 2 3 4 من تحت بالشكل دوت. هبدأ اشتغل واضيف اللون الاخضر علشان ادخل الورقة بتاعة الياسمينة بتاعتي. هرتفع من نفس المكان اللي انا قفلت فيه بالشكل ده. ادي 1 من نفس الفراغ 2 3، وتاني هدخل في الفراغ اللي بعده دوت 1 2 3. هبدأ اضيف اللون الاخضر، هجيب الخيط الاخضر بتاعي وهلفه على ايدي بالشكل ده، وهعمل عقدة. هلف الخيط السكري على الابرة، وكمان هاخد الخيط الاخضر معايا بالشكل دوت، وهسحب الاتنين الخيط، هسحب الحلقات بتاعتي كلها، وهعمل كمان سلسلة بالشكل دوت. بعد كده هنزل الخيط السكري وهبدأ اشتغل بالخيط الاخضر، وهنزل الخيط السكري
والطرف بتاع الخيط الاخضر اللي هو مش بنستخدمه هخليهم معايا تحت الشغل بالشكل ده. بعد كده هلف الخيط الاخضر وابدأ ارتفع من نفس المكان اللي انا واقفة عنده. ادي 1 2 3، هنزل تاني للمكان اللي انا ارتفعت منه دوت. 1 2 3، وهكمل معايا 2 دلوقتي على الابرة. لازم يكون معايا 3 غرز. هدخل ادي 1 2 3 بالشكل ده على الابرة معايا 3 غرز. هسحبهم كلهم بالشكل ده، وهاخد الخيط معايا كمان. لا، هسيب الخيط السكري تحت وهقفل بسلسلة. بعد كده هرتفع بالخيط الاخضر لان انا كده معايا 3 ورقات. انا عايزه اعمل الورقة الرابعة. هرتفع 1 من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. 2 3، وبعد كده هسيب الخيط الاخضر بقى دلوقتي، وهاخد الخيط السكري وهدخل في نفس الفراغ اللي انا كنت عنده، واعمل 1 2 3. بقى معايا 2 دلوقتي غرزتين على الابرة، المفروض يكون معايا 3. هدخل في اخر فراغ يقابلني بالشكل دوت اللي هو ده، وهعمل اخر غرزة. ادي 1 2 3. بعد كده همسك الخيط بتاعي الاخضر والابيض بالشكل ده، هسحبهم من الشغل بتاعي وهقفل بالشكل دوت. هسيب الاخضر وهمسك السكري وهقفل بسلسلة. زي ما احنا شايفين كده احنا بدأنا السطر بتاعنا باللون السكري. دخلت وعملت في اول فراغ قابلني اول غرزة، وخدت كمان تاني غرزة، تاني فراغ قابلني. بعد كده سحبت باللون الاخضر الغرزتين مع بعض، وعملت 1 من نفس المكان اللي انا كنت واقفة فيه. ارتفعت عملت 1 ونزلت تاني تحت المكان دوت، عملت التانية، وكمان دخلت في المكان اللي بعده وعملت تالت واحدة. بعد كده سحبتهم كلهم باللون الاخضر بردك زي ما احنا، وارتفعت من نفس المكان. عملت الورقة الرابعة من السنبلة بتاعتي، وبعد كده سحبت باللون السكري وعملت اخر 2 باللون السكري. هقص اللون الاخضر بالشكل ده. خلاص انا هبدأ اشتغل شكل متقطع. هسحب الخيط ده بس كده شوية. بعد كده هداري اللون الاخضر تحت الغرز، زي ما احنا شايفين. اخفيه خالص تحت الغرز عشان يكون شغلنا شكله حلو ونضيف. زي ما احنا شايفين كده من ورا من قدام شغلنا نضيف زي ما هو. بعد كده هبدأ اعمل غرزة العقدة بتاعتي. انا كده خلصت الجزئية دي. هرتفع بالشكل دوت واعمل غرزة العقدة بتاعتي بالشكل دوت. عملناها العقدة بتاعتنا بتكون مكونة من جزئين. هروح لأول مكان بيقابلني اللي هو الفراغ دوت اللي هنعمل فيه غرزة الحشو، والموجود اللي احنا عاملين فيه العقدة الأولانية. هعمل غرزة حشو بالشكل دوت، وهعمل عقدة تانية. ادي 1 2. هروح للمكان التاني اللي هنشتغل فيه. طبعا المكان ده زي ما احنا شايفين احنا شابكين فيه من تحت، فما ينفعش اشبك فيه تاني. خلاص هسيبه. هفوت الجزئية دي طبعا، وهفوت العقدة دي، وهفوت هنا كمان، وهدخل في المكان اللي انا عاملة فيه العقدة. المفروض ان المنتصف بتاع الغرزة بتاعتي بالشكل، يعني المفروض ان منتصف كل غرزة زي ما احنا شايفين كده ده اللي انا بدخل فيه.
ما بدخلش في المكان اللي انا شابكه فيه من تحت. وهعمل غرزة عقدة تانية، هروح للي بعدها، هنسيب دي زي ما اتفقنا، وهنروح هنا نص الغرزة بتاعتنا التانية لتحت بالشكل ده، وهفضل شغالة بغرزة العقدة زي ما احنا شايفين لغاية ما اوصل للطرف التاني. هكمل وهرجع له كده. خلاص اكون وصلت للبداية بتاعتي، انا عملت خلاص غرزة العقدة بتاعتي. هلف الخيط على الابرة وهروح زي ما انتم شايفين للمكان دوت. اول فراغ يقابلني هدخل فيه، هلف الخيط واسحب، ادي 1 2 3، وهدخل تاني في المكان الفراغ اللي بعده، ادي 1 2 3 بالشكل دوت. هقف هنا وهجيب اللون الاخضر تاني، وزي ما عملنا المرة اللي فاتت هنلف حلقة على الهواء بالشكل دوت وهقفلها عقدة، وبعد كده هلف الخيط بتاعي بالشكل ده، وكمان هاخد الحلقة الخضراء وهسحب بالاتنين الحلقات الموجودة عندي على الابرة زي ما احنا شايفين، وكمان هعمل سلسلة. هنزل الخيط السكري زي ما انتم شايفين كده، وهبدأ اشتغل بالخيط الاخضر. هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، ادي 1 2 3، هنزل في المكان اللي انا ارتفعت منه والخيط زي ما انتم شايفين في ظهر الشغل، ادي 1 2 3. بقى معايا على الابرة غرزتين، المفروض يكون معايا 3. هروح للفراغ اللي بعده، 1 2 3 كده. بقى معايا 3 غرز على الابرة، هسحبهم كلهم بلفة واحدة وهقفل بسلسلة. عايزة اعمل الورقة الرابعة لان احنا عملنا كده 3 باللون الاخضر، ادي 1 2 3، المفروض نعمل كمان واحدة. هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، 1 2 3، وفي المرحلة دي هنزل الخيط الاخضر وهرفع الخيط التاني السكري وهبدأ اشتغل. هلف الخيط على الابرة وادخل في نفس المكان من تحت واعمل ادي 1 2 3. بقى معايا دلوقتي على الابرة غرزتين، المفروض يكون معايا 3. هدخل في اخر فراغ يقابلني، ادي 1 2 3 بالشكل دوت. هسحب الخيط كله واخرج من الحلقات الموجودة عندي على الابرة، هسيب الخيط الاخضر وهقفل سلسلة بالخيط السكري بالشكل دوت. زي ما احنا شايفين احنا كده خلاص عملنا الورقة بتاعت الياسمينة بتاعتنا. وزي ما عملنا في الجزء دوت انا بقص الخيط الاخضر خلاص وبخفيه خلاص تحت الغرز بتاعتي، وببدأ اكمل المفرش بتاعي على كل الورقات بتاعت الورد ده، على كل الطبقات دي ال6. هكمل هدخل اللون الاخضر في كل الورقات اللي فاضلالي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص اكون خلاص دخلت كل اللون الاخضر في كل الورقات بتاعتي بتاعت المفرش. المرحلة دي خلاص بعد ما خلصت غرزة العقدة هقفلها بمنزلقة في اول فراغ يقابلني بالشكل دوت عشان اقفل السطر اللي احنا شغالين فيه. بعد كده هبدأ اشتغل باللون الاحمر علشان ادخل اللون الاحمر في السنبلة بتاعتي بالشكل ده من نفس المكان اللي انا واقفة عنده. زي ما احنا شايفين هرتفع باللون السكري، ادي 1 2 3. مفروض ان انا بعد كده ادخل في الفراغ اللي جاي دوت، والمفروض ان انا في الفراغ اللي جاي دوت هبدأ اشتغل باللون البطيخي او الاحمر. هجيب الخيط الاحمر بتاعي هلفه على ايدي بالشكل ده
وهلف الخيط السكري على الإبرة، هلف الخيط واقفل عقدة علشان لما اجي اسحبه من الشغل ما يفكش مني كده. هدخل في الفراغ اللي في النص وهسحب اللون الاحمر بتاعي بالشكل دوت، وهبدأ اشتغل. ادي 1 2 3 4 5. ما ننساش ان احنا كنا تحت بنعمل اللفات اللي في الوردة نفسها ب5 لفات. بعد كده همسك اللون الاحمر واخرج من اللفات كلها بتاعتي الا على الابرة الاتنين اللي هما الغرزتين، وهقفل بسلسلة بالشكل ده. تاني عايزة اكمل الجزء بتاع الوردة. المفروض ان انا بعمل 3 مرات من نفس المكان اللي انا واقفة عنده. هرتفع 1 2 3 4 5. معايا كده على الإبرة غرزة واحدة. هنزل لنفس المكان اللي أنا ارتفعت منه تاني. 1 2 3 4 5. الشكل دوت زي ما احنا شايفين. أنا كده السنبلة بتاعتي أو الياسمينة بتاعتي اتكونت، بس لسه معايا على الإبرة 2 غرزة بس، واحنا اتفقنا يكون معانا 3. هسيب الخيط الأحمر بتاعي بالشكل دوت، وهلف الخيط السكري على الإبرة، وهدخل في آخر فراغ يقابلني بالشكل دوت. ادي 1 2 3. وما ننساش ان اللون السكري احنا بنلفه 3 لفات بس بالشكل دوت. هلف الخيط السكري واخرج بيه من كل الحلقات الموجودة معايا على الإبرة، وهقفل بسلسلة. زي ما احنا شايفين احنا كده خلاص عملنا السنبلة اللي بتكون فوق بتاعتنا. وطبعا هقص الخيط الاحمر، خلاص انا مش محتاجاله. في المرحلة النهائية زي ما احنا عملنا في الخيط الاخضر هنا ان احنا قصيناه طبعا وبدأنا نداريه تحت الغرز. بردك في اللون الاحمر احنا بنقصه وبنبدأ نداريه تحت الغرز بالشكل دوت، لاني انا مش هينفع امشي بيه زي ما عملنا في بداية المفرش. بالشكل ده. وبعد كده بكمل واعمل غرزة العقدة بتاعتي من بداية من هنا لغاية ما اوصل للطرف التاني. هشتغل وهرجع لكم لما اوصل للطرف ده. رجعت لكم تاني، خلاص خلصت الجزء اللي فيه غرزة العقدة بتاعتي. هلف الخيط على الابرة وهدخل في اول فراغ زي ما احنا شايفين. هكرر تاني عشان ادخل اللون الاحمر. ادي 1 2 3. وزي ما اتفقنا المفروض ان انا هدخل في الفراغ دوت، بس المفروض الفراغ دوت بيكون باللون الاحمر. هجيب اللون الاحمر بتاعي وهلفه بالشكل دوت، وهقفله كمان عقدة عشان يثبت معايا في الشغل ما يفكش. هدخل في الفراغ في النص ده وهسحب اللون الاحمر معايا بالشكل دوت من جوه، وهبدأ اعمل ادي لفة 2 كده، 3 لفات 4 5 بالشكل دوت. انا معايا دلوقتي غرزتين على الابرة هسحبهم بلفة واحدة بالشكل ده، وهقفل بسلسلة. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هكمل السنبلة بتاعتي. ادي 1 4 5.
هنزل تاني تحت في نفس المكان اللي ارتفعت منه. 1 2 3 4 5. كده نبقى كوننا ال3 اطراف بتوع السنبول او الياسمينة بتاعتي. بس المفروض ان انا يكون معايا على الابرة 3 غرز. هسيب اللون الاحمر وهرفع اللون التاني بالشكل ده، هلف على الابرة وهدخل في اخر فراغ واعمل 1 2 3. بعد كده هسحب الخيط كله اللي معايا على الابرة باللون السكري. زي ما شفنا كده احنا كده دخلنا السنبولة بتاعتنا او الياسمينة بتاعتنا باللون الاحمر زي ما احنا شفنا بنفس الطريقة دي. هكمل لغاية ما اخلص كل الاجزاء الباقية من المفرش، ادخل فيها اللون الاحمر وهرجع. رجعت لكم تاني زي ما انتم شايفين. خلاص خلصت تدخيل او ادخال كل الوردة بتاعتي او الياسمينة بتاعتي في كل ورقات المفرش. دلوقتي بعد ما خلصت غرزة العقدة هقفل بمنزلقة في اول فراغ يقابلني بالشكل دوت علشان اقفل السطر بتاعي دوت. المفروض ان انا في المرحلة اللي جاية هبدأ اقفل المفرش بتاعي. ببدأ ارتفع بالشكل دوت وبعمل شكل التمانية على الياسمينة من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هرتفع 1 2 3 وخلاص مفيش فراغ قدامي تاني ادخله غير الفراغ دوت، فهو ده اللي هدخله اعمل 1 2 3 بالشكل دوت. وبعد كده هسحب كل الحلقات من على الابرة بلفة واحدة بالشكل ده وهقفل فوقيها بسلسلة. زي ما احنا شايفين احنا كده خلاص قفلنا الجزئية دي من المفرش زي التمانية كده بالشكل دوت. بعد كده هبدأ اعمل الجزئية دي اللي احنا بنعملها مع غرزة العقدة. هوريكم ازاي دلوقتي. انا دلوقتي هرتفع بالشكل ده واعمل غرزة العقدة، اسحب الخيط بالشكل دوت. كده خلصنا الجزء الاول من غرزة العقدة. هرتفع 3 سلاسل 1 2 3 وهلف الخيط على الابرة وهدخل في نفس المكان اللي انا ارتفعت منه واعمل عمود بلفة بالشكل دوت. وبعد كده هنزل كمان 3 سلاسل 1 2 3 هروح بيهم لنفس المكان اللي انا عملت فيه العمود بلفة والف الخيط واخرج بالشكل ده. بقى معايا حلقتين هسحبهم من على الابرة كأني بعمل غرزة حشو. وبعد كده هعمل بقية غرزة العقدة زي ما احنا شايفين كده بالشكل ده. كده عملنا العقدة بتاعتنا، بس عملنا فيها كمان الفرنشة او كرة البف دي الاخيرة. بعد كده هروح للجزء اللي في المنتصف في العقدة اللي تحت وهقفل بغرزة حشو زي ما بنعمل بالظبط. تاني هكرر عشان نعمل الكورنيش دوت ازاي. هعمل نص غرزة العقدة بالشكل ده، وبعد كده لما اعمل العقدة ارتفع 3 سلاسل 1 2 3 ومن نفس المكان هو هدخل وهعمل عمود بلفة وهرتفع 3 سلاسل تاني 1 2 3 هدخل تاني في نفس الفراغ واعمل غرزة حشو. وبعد كده هكمل غرزة العقدة بتاعتي زي ما احنا شايفين وهروح مباشرة زي ما احنا شايفين للمكان اللي فيه العقدة اللي في الغرزة اللي تحت وهقفل بغرزة حشو. هكمل كل المفرش بتاعي بالشكل دوت. زي ما احنا شايفين احنا كده خلاص المفرش بتاعنا خلصناه، وكمان عرفنا ازاي هنعمل الكورنيش بتاعه علشان نوصل في النهاية ان يكون شكل مفرشنا بالشكل ده زي ما احنا شايفين، ويكون كل الكورنيش بتاعنا بنفس الطريقة دي
دي كانت فكرتنا النهاردة. انا عارفة ان هو مفرش طويل ومتعب، بس بصراحة هو يستحق التعب لانه مفرش جميل وشيك. اتمنى الفكرة تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.